شوف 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 هذا وين قاعد يكنك. شوف انه بالطرقعه السوداء، شوف علي من يكنك على الجيرة. شوف البكرة مالتي وترتيب. شوف حاطه بكرتين، لا بكره ولا بكره. شوف شاحنة. شوفوا شاحنة وترتيب وعلى حسب الاصول. شوفوا النت يعمل عيون ومخده وبطانيه، تقول قاعد منتزه. شو تقول قاعد ببيتهم؟ هو شافته وين قاعد؟ قاعد برا. وين برا؟ هذا ان شاء الله راح ينشر على كل القنوات، ينشر على اليوتيوب، على الفيس، ينشر شكو برنامج راح ينشر عليه هذا. شوفوا شوفوا شلون يدردش ويا صديقته، ما ادري اصدقائه، ما ادري حبيبته، مع الله اعلم. يضحك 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 شيء اكيد. كأنك على الجيران هذه. محمد اذا ما تصير عليك زحمة هيك لقطة صورنا. ايه هذا خطيه، خطيه هذه. ليش؟ ليش؟ كأنك على الجيران. لا. اي هذا ان شاء الله راح ينشر بعد شوي. اي. الساعة 8 في الليل. اي. ينشر على اليوتيوب، وينشر شكو برنامج عندي ينشر عليه. الله. اي خلي يشوفون. عمي لو ضالين على صدام اشرفني، والله اشرفني. شنو طول زر يكنك؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ شنو؟ باع باع باع. بطن امه يكنك شنو؟ باع بطول زره. شنو؟ والله طول زر يكنك شنو هاي؟ عمي والله العظيم لو ضالين على صدام حسين اشرفني. ماكو جيجي. شنو البنات تكنك؟ الورد تكنك. ماكو بناطير، بنات ماكو بناطير. والحسين مليانة. عمي لو ضالين على صدام اشرفني. صدام حسين الله يرحمك يا صدام حسين، الله يرحمه. والله شنو؟ والف رحمه على روحك يا صدام، انا وياك مو ضدك. شنو؟ صدق كذي؟ شنو؟ تليفونات وبناطير والسايل وشعر وما ادري شنو، وهذا مسوي راح ما نقدر بعد نحكي، ما نقدر نحكي، ما نقدر. لو ظلين على صدام اشرفني، والله اشرفني. شنو هاي؟ شنو قلت لي يكنك؟ باع واجبي، باع واجبي. هاي هاي في الدور، هاي الوقت. هاي في المدرسة مالته ويكنك، وين صايرة هاي؟ يا صدام حسين نعل على والديك، ويا صدام حسين الله يرحم والديك. ليش نعل على والديك وليش الله يرحم والديك؟ قل لي ليش؟ هاي ليش؟ انا اقول لك ليش. انا اقول لك ليش. إيه. تعرف ليش؟ ليش؟ اول شيء الله يرحم والديك يا صدام حسين، خلى الامان، خلى لا كنت، لا تلفزيون، لا طرقعه سوداء، لا ستايل، لا ما ادري شنو. زين لو لا؟ ها؟ احنا قلنا الله يرحم والديك، الله يرحم والديك. إيه. ونعل على والديك. ليش؟ نعل على والديك يا صدام حسين. ليش؟ لا خلانا نزور، لا خلى مشاية، لا خلى يعني ما خلى عندنا حرية. زين بس احنا الشعب العراقي ما راد لنا حرية. يوقف لحظة لحظة. بابا صور. صور صور يا هذا صور. ها صدام. ها صدام. إيه طبعا صدام حسين ظلمني والله العظيم. لو مخلينا شوية مخلي رخاوة والله العظيم ما نأذيه هيك، ما هيك لمسة ما اللمسة والله العظيم. زين بس صدام حسين ما نقدر يعني نسولف يعني اشياء حلوة بيه. خلى نظام بالشعب، الشعب كله يخاف، لا كبوق لا كنهيب لا طرقعة سوداء. صار طاح صدام حسين البوق والانترنت والطرقعة السوداء والهاي، ما يصير هيك. احنا ناشد الحكومة، نريد امان، نريد امان والله ملينا، نريد امان، نريد امان، نريد ناشد الحكومة، نوازن حيدر، ناشد حيدر العبادي، نريد الحكومة، نريد باع لبسه، الحكومة. باع شعره. شنو شنو؟ زر، شنو الشعر؟ شنو ما الشعر؟ يصير. ابو الشعر. ليش ما نغلط؟ الشمعة. شوف لبسي. شوف لبسي، شنو؟ شنو ما ليش يصير في لبسي؟ هيك. عاد مدير. هذا راح ينشر على اليوتيوب. ينشر خلي على اليوتيوب، يشوف. لو هيك يصير. إيه. انا مشيت فيكم. إيه. هذا مدير. شنو هاي؟ وعاد مسوي منزل. هذا مدير. منزل هيك يمشي. هذا طلع مدير، لباس مدير. مالته. هو شنو؟ هذا مدير، هو. شو هذا شرف مدير؟ إيه. محمد ارفع الكاميرا، ارفع الكاميرا على وجه محمد. محمد حط ايدك على جسمي. على على الجسم. على قول اقطع، اقطع، يلا اقطع. اقطع، اقطع.